تقاعدك يا طلق الشمري، القصايد بالترى متاهية. في تقاعدك يا صلف الشمري، القصايد بالترى متباهية. ام عبد العزيز حقك تفخري، بالمسيرة الحافلة والراقية، بالمسيرة الحافلة والراقية. تشهد انجازاتك اللي تذكري، في التعليم لك بصمات داهية. الثانوية الرابعة بك تحتفي، تحتفي بمؤسستها الوافية، تحتفي بمؤسستها الوافية. ومربية أجيال فيك تقتدي، بالتفاني والفعول السامية. فيك طيبة والخلق ورد طري، حكمة وشخصية قيادية. وعيالك رجال عز تعتلي، في بناتك الخصال الناهية، في بناتك الخصال الناهية. في تقاعدك يا صلف الشمري، القصايد بك ترى متباهية. ام عبد العزيز حقك تفخري، بالمسيرة الحافلة والراقية، بالمسيرة الحافلة والراقية. تشهد انجازاتك اللي تذكري، في التعليم لك بصمات داهية. الثانوية الرابعة بك تحتفي، تحتفي بمؤسستها الوافية، بمؤسستها الوافية. ومربية أجيال فيك تقتدي، بالتفاني والفعول السامية. فيك طيبة والخلق ورد طري، حكمة وشخصية قيادية. وعيالك رجال عز تعتلي، في بناتك الخصال.